Hello hello فخيتات ديالي، ça va عليكم؟ على خير وبخير. اجي ن partage معكم التقديه اللي خديت من بيم. خديتها ب 150 درهم وقولوا لي واش تستاهل هاد الثمن ولا لا. خديت هاد ال pain burger اللي كيجيو كبارين، كيجيو فيهم اربعة الحبات. déjà ماشي la première fois اللي غناخدهم، ديما كناخدهم. الصراحة فنين، رطيطبين وهشاش. خديت هاواي، خديت هاد القريعه ديال يطرو. البنات عارفاها مضرة ولكن راه منين ديما ندير تشهيتها. خديت هاد les foot masques، كل وحده ب10 دراهم وغير promotion. خديت وحده لماما وحده ليا. tant que nurse انا فكان بزاف ورجيلاتي vraiment تشقو بزاف، وخديتهم نجربهم. خديت خلاص هاد les jus، خديت ثلاثة، كل وحده في النكهة ديالها باش هكا شي ذوق شي واللي شوتو شي حاجة ياخدها. خديت هاد les nuggets de poulet اللي كيجي فيهم ما بين 14، ما بين 13 و 15 الحبة تقريبا، ما فايتينش 25 درهم، فيهم 300 غرام. خديت هاد les cookies، غادي نجرب معكم ترند اللي دابا طالع، ترند ديال الكوكيز، ونشوف واش زوينين ولا لا. المهم هادي 25 درهم تقريبا بحال هكا. خديت هاد la sauce samouraï، كتجي بنينه البنات في les burgers، في les salades، حيت انا ما عنديش مع اي حاجة مذاقها حار، ما عنديش مع sweet chili، my favorite، خصوصا مع les nems، مع les nuggets، كتجي فنه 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 بزاف. وخديت خلاص هاد بيمو هذا، قلت ارا نجربو ونشوف. غيكون سالا الفيديو، ما تنساوش like و commentaire.